مت قبل كده في الحلم؟ هل سبق وحلمت انك بتعمل حادثة او ان في حد هيقتلك بس بتصحى فجأة وعمرك ما بتشوف نفسك ميت؟ هل سألت نفسك ليه وازاي ده بيحصل؟ قبل ما اجاوبك على سؤالك ما تنساش تعمل سبسكرايب وتفعل الجرس لو انت على يوتيوب، ولو على فيسبوك اعمل لايك وشير. خلينا نرجع خطوة لورا. انت عشان تحلم لازم طبعا تنام، وعشان تنام عقلك وجسمك بيخشوا في دورة معقدة بتتكون من 4 مراحل. المرحلة الأولى بتكون مرحلة ال N1، دي بتستمر من دقيقة ل7 دقايق، واللي فيها بيكون جسمك مش مسترخي بشكل كامل، وهنا سهل انك تصحى. لكن لو كنت نايم في جو هادي هتسترخى وتتعمق أكتر في النوم وتدخل على المرحلة اللي بعدها واللي هي ال N2. وهنا جسمك بيبدأ درجة حرارته تقل وعضلاتك تسترخى أكتر وحركة عينك وضربات قلبك بتقل، ونشاط دماغك كمان بيقل عشان يساعدك ما تتأثرش بسهولة للمشتتات الخارجية، لكن مش بيقف بشكل كامل طبعا. ودي المرحلة اللي بتقضي فيها حوالي نص وقت نومك، ومنها بتدخل على المرحلة اللي بعدها واللي هي النوم العميق أو ال N3، أو زي ما بيقولوا عليها العلماء مرحلة الدلتا. وده لأن نشاط دماغك في الفترة دي بيشتغل بنظام بطيء جدا اسمه موجات دلتا، واللي بيخلي المرحلة دي من أهم المراحل في دورة نومك، عشان الاسترخاء القوي اللي بيحصل فيها بيسمح لجسمك إنه ينمو ويتعافى. ورغم كده جسمك بيبدأ يدخل في حالة شلل مؤقت علشان يجهز للمرحلة اللي بعدها واللي هي مرحلة حركة العين السريعة. وهنا جسمك بيكون مشلول باستثناء عينك اللي بتتحرك تحت الجفون بشكل سريع لغاية ما تخلص مراحل دورة النوم. وده بيكون الوقت المناسب علشان تدخل في مغامرات الأحلام. والأحلام بتيجي بشكلين: الأول بتبقى استدعاء للأحداث اللي بتعيشها خلال يومك أو الأحداث اللي بتفكر فيها قبل النوم على طول، والتاني بيبقى عن الأفكار والرغبات والصراعات اللي جواك بتخرج من عقلك الباطن وتظهر على شكل أحلام. يعني الأحلام في الغالب بتتكون من المدخلات اللي بتكون موجودة في عقلك، والأحلام ساعات بتكون لطيفة ومش عايز تصحى منها، وساعات بتتحول لكوابيس زي إنك تموت في الحلم. لكن في الحقيقة لما سألوا الناس عن تجربتهم للموت في الحلم اتقسموا الفريقين. فريق منهم ما مرش قبل كده بتجربة الموت في الحلم، والفريق التاني حلم إنه بيموت أكتر من مرة، زي إنه بيحلم بتعبان بيعضه وهيموته، أو إنه يقع في حفرة، أو إنه هيموت غرقان. يعني كلها حاجات بتتعلق بمخاوفه مش بالموت الفعلي. لكن الموت في الحلم بشكله الفعلي مفيش اتفاق عليه، لأن زي ما قلتلك الأحلام بتبقى غالبا نابعة من عقلك الباطن، وعالم ما بعد الموت مبهم بالنسبة لينا كلنا. يعني أكيد أنت ما شفتش نفسك وأنت ميت في الحلم. والدليل على كده إن في اللحظة اللي بتحلم فيها إنك بتموت بتبان عبقرية المخ في إنه ينقذك، وبيبدأ يبعت إشارات تحفز إفراز الأدرينالين عندك عشان تصحى بسرعة قبل ما تموت. عشان كده عمرك ما هتشوف نفسك ميت في الحلم. وفي النهاية عالم الأحلام لغز حير العلماء، ومهما اتعمل عليه تجارب وأبحاث هيفضل فيه علامات استفهام كتير. لو وصلت لحد هنا يبقى الفيديو عجبك، ما تنساش تشترك في القناة وتفعل الجرس. ولو مش عارف، اسمع من عارف.